كل عام وانت بخير. انتم صحة وسلامة. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ ما بعرف. شكرا. عفوا. والله ما بعرف. بتعرفي؟ لا والله. بتعرفي؟ لا والله. والله ما بعرف. شكرا. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ والله ما بعرف. كل عام وانت بخير بالسلامة. بدي أعطيك اللغز، بيحكي اللغز إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ مش عارف. كل عام وانت بخير. وانت بخير. كل عام وانت بخير. انت بخير يا هلا. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ والله آسف. مش عارف. شكرا. هلا. بعرف. شكرا. تعرف؟ لا والله ما بعرف. شكرا. هلا. كل عام وانت بخير. انت بخير. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ الخد. شكرا. ما بيعلم؟ كل عام وانت بخير. وانت بخير. بتعرف اللغة؟ لا والله. شكرا. نعم عفوا عفوا. شكرا. أنا لا متأسفة. شكرا. عفوا أهلا. الجرس. شو هو؟ الجرس. شو هو؟ للأسف ما بعرف. أهلا أهلا أهلا. كيفك؟ أهلين. بدي أعطيك هاللغز تحله، اللغز بحكي إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ ما بتكلم إلا إذا تألم؟ بتعرف شو هو؟ الجورة. كل عام وأنت بخير. أنت بخير. شكرا إلك. أهلين. إيش بتكلم؟ ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ لا والله. بتعرف؟ لا. بتعرف؟ لا والله. بتعرف؟ لا ما بعرف أبدا. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ عيدي والله. ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ البني آدم. بتعرف يا شباب أنتوا صغار؟ الراديو. بتعرف؟ لا لا. الكمبيوتر. تليفون. إيه؟ زامور السيارة. شكرا. الحيوان. الحيوان. بتعرف شو هو؟ التليفون. شكرا. مسمار. نعم. مسمار. إيش ما بيتألم؟ لا ما آلة طابعة. كيف؟ إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ الشتاء مخلينا ما نفكر منيح. كل عام وانت بخير. سالمي أهلين. نعم. ممكن يكون القنفذ أو النيص. القنفذ؟ أو النيص. نعم. جرس. شكرا. كل عام وانت بخير. انت بخير أهلين. يعني حامل الشمسية افتحها عشان الشمس، عشان عشان المطر. ولا يهمك. اللغز بيحكي إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرفوا؟ ضرب عليه ما... سبورة. شكرا. نعم. الأنفذ. الأنفذ. الأرض. نعم. الأرض. ربي أعلم. شكرا. كل عام وأنت بخير. أنت بخير. ما بتكلم. ترى؟ ترى؟ ما بعرف. ترى؟ ما ها؟ أنا شو بحكي؟ ترى؟ لا مش ترى؟ إيش هو؟ إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو؟ لا والله. ترى؟ التليفون؟ استنى شوي معلش. معلش. نعم. تليفون. ترى؟ تليفون. ترى؟ تليفون. فاس. الفاس؟ ها؟ لا مش الفاس، شو بتشتغل أنت؟ ولا شيء قاعد. ضرب عليه ما بتألم. ما بعرف. شكرا. برنامج ألغاز وأمثال من التراث، بدي أعطيك هاللغز تحله، اللغز بيحكي إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم. مش عارف. كيف الشتاء؟ كثير حلو. حلو، كل عام وأنتم بخير. أنت بخير. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ ممكن الصوت، الرعد. شكرا. عفوا. البيجر. هذا البيجر موديل جديد. ها؟ شكرا. ما بعرفش. بتعرف؟ كل عام وأنتم بخير. بخير أهلين. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرفوا شو هو؟ ضرب عليه؟ لا. بتعرف؟ لا والله آسفة. كل عام وأنتم بخير. أنت بخير. شكرا. راح على وادي السير. الله يعطيك العافية. بدي أعطيك هاللغز تحلي، اللغز بيحكي إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، بتعرف شو هو؟ لا والله ما أعرف يا حبيبي. يعطيك العافية. الله يعافيك. كل عام وانت بخير. انت بخير. اهلين. إشي ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ ما بعرف. تعرف؟ الضرب. نعم؟ جدول الضرب. 5 ب5 يعني؟ بتعرف؟ لا والله. بتعرف؟ نعم؟ قلم. شو أنا بحكي. نعم. المسمار. نعم؟ المسمار. المسمار. شكرا. عفوا. Football. Football بس. حياك الله. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. بدي أعطيك هاللغز، اللغز بيحكي إشي ما بتكلم إلا إذا تألم، والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ ما بتكلم إلا إذا تألم والضرب عليه ما بيعلم، شو هو؟ طبل. طبل، صح. صح، يعني مش بس نائب كمان يعني بيعرف بالألغاز والأمثال. يا شكرا لك. تسلم. شكرا. يعني احنا مبسوطين انه في حلقات برنامج الغاز وامثال فاز عندنا نائب. كل عام وانت بخير. وانت بخير الجميع ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق، وبالفعل برنامجكم شيق وممتع. الله يخليك، تسلم. انت فيه. الله يخليك. اهلا بيك يا. طبعا بنقدم لك هدية البرنامج، هي عبارة عن شرشف، وان شاء الله يعجبك. كل عام وانت بالف خير. بخير الجميع ان شاء الله. شكرا لك، عزيز الشكر. مليح. لا لا بيض وجهنا معك. شكرا لكم. هلا. شكرا.